اليوم غادي نتكلمو على موتور مونوفازي دو سونس دو روتاسيون. غادي نديرو الشيما د بويسونس. الشيما دو بويسونس كنبداو بلي فاز. عندنا فاز نوتر، كنديرو بورت فيزيبل كونتر لي كور سيركوي. كنديرو كونتاكتور باش نخدمو و ناريتو بيه الموتور. نديرو رولي تيرميك كونتر سيرشارج. رولي تيرميك خصنا نخدمو داك لي بورن بثلاثة. باش رولي تيرميك يكون لعب الدور ديالو في الانستالاسيون، حيت دابا الا درنا هاد لي بورن بجوج اونتري سورتي كتبقى واحد ترافيرس اخرى، واحد ترافيرس ما خداماش، يعني رولي تيرميك ما بقاش خدام، يعني ما دايرش الدور ديالو في هاد الشيما، يعني في الانستالاسيون ديال الموتور. يعني خص يفوت فيه حتى هو ميم امبيراج بثلاثة. صافي نديرو الموتور. نسميوهم بي بي دو. هادو لا بوبين برانسيبال ديال الموتور، هادو اوكسيليير. نديرو جوج كونتاكتورات ديال هادو نلصقوهم هكذا. اللي لاصقين هنايا من لي زونطري ما يلصقوش، بحال هذا لاصق مع هذا، هنايا ما يلصقش معاه. لاصق مع بي ان، لاصق مع بي. هنايا كنديرو فيروياج، سواء كنديرو فيروياج ميكانيك ولا فيروياج الكتريك. هادي نسميوها جوج، نسميوهم هذا بورت فيزيبل، نسميوه كونتاكتور ام رولي تيرميك اف ام ام دو
كائن تروا. دابا مني يخدم فواحد لو سونس غادي يخدم كائن ان كائن دو، لو سونس اخر كائن ان كائن تروا هذا ما يخدمش، يعني هذا وهذا واحد فيهم يخدم وواحد ما يخدمش، فيهم فيروياج. نشوفو مثلا ملي يخدم كائن ان كائن دو كائن ان زائد كائن جوج، غتلقى مثلا كائن واحد طالع من مني كيخدم كائن جوج، واحد مشى من هنايا مشى مع بي واحد، واحد مع بي واحد، بي واحد واحد، جوج. نشوفو هنايا واحد ندير جوج، جوج جوج مع جوج مع بي جوج، واحد مع بي واحد، واحد مع بي واحد، جوج مع بي جوج، جوج مع بي جوج. هاهي هذا فواحد لو سونس. ومني كيخدم كائن ان كائن تروا، كائن ان زائد كائن تروا، شنو عطينا واحد مع بي جوج، واحد مع بي جوج. هنا جوج، جوج مشات من هنايا مع بي واحد، بي واحد. دابا فهاد لي كونتاكتور دابا كنقلبو لا بوبين اوكسيليير، نرسموها بواحد الشيما مبسطة شي شوية. هادي برانسيبال، هي بي واحد بي جوج، بي واحد بي جوج. هيا جا عندها فاز نوتر ديريكت، فاز نوتر نديرو بوبين اوكسيليير. عندها كوندنساتور، أنا كونتاكت أنا كونتاكت هكذا. هاد لي كونتاكت هذا كتبدل ليطا ديالها مرة وحدة، يا اما يتسد هذا، ملي يتسد هذا كيتحل، وهذا ملي كيتحل هذا كيتسد. وعاوتاني هنا نفس الشي، هذا يتحل هذا يتسد، ملي يتسد هذا يتحل باش ميكونش كل سيركوي. هنايا واحد جوج. دابا فواحد لو سونس فواحد لو سونس
أي بحال هنايا لاصقة بجوج يزدو من هنايا مع أجوج، لاصق مع أجوج، لازق مع أجوج، و أواحد جاية من هنايا لاصقة مع كوندونساتور، واحد لاصق مع كوندونساتور مع سي. و في لوسونس آخر هادو يتحلو، مثلا نبغيو نبدلو لوسونس ديال الموتور، هادو يتحلو، هادو لي مسدودين دابا يتحلو، يتسدو هادو لي محلولين يوليو مسدودين، بحال واحد تكون مع بي جوج يهبطو من هنايا مع واحد، و جوج تمشي مع الكوندونساتور، يعني بي واحد. يعني في لوسونس هذا لوسونس واحد، لوسونس الثاني بي جوج تزداد الكونتاكت، يعني واحد و جوج تمشي عند الكوندونساتور، يعني عند بي واحد، جوج عند سي. فواحد لوسونس ملي كيدور بحال هكا، يعني واحد مع سي، واحد مع سي، و في لوسونس الثاني جوج مع سي، يعني تبدلات. هادي لا بوبين اوكسيليير، هادي اوكسيليير، هادي برانسيبال. هادي الشيما ديال بويسونس ديال الموتور مونوفازي. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديرو الشيما ديال الكوموند. شيما كوموند دائما كنديرو الفاز، نديرو الفيزيبل اف جوج، اف واحد ديال الرولي تيرميك، اف جوج، نديرو كونتاكت اوكسيليير 95 96 ديال الرولي تيرميك، 95 96 بوطون بوسوار، هذا مسدود، بوطون بوسوار أحمر، نديرو بوطون بوسوار أخضر. قلنا كاين فيروياج في شيما بويسونس، نديرو واحد كونتاكت هنايا مسدودة، نديرو لا بوبين مثلا ديال كائم جوج، نوتر واحد جوج كائم جوج، نديرو المنتيع ديالو 13 14 ديال كائم جوج، كائم جوج، نديرو بوطون بوسوار ديال لوسونس تاني، نديرو المنتيع ديالو
13 14 ديال كائن 3. نديرو هاد كونتاكت ديال الفيروياج، نمشي لابوبين كائن 3. ان جوج، هاد كونتاكت ديال كائن جوج ديال كائن 3 كائن 3. دابا كيبقى لنا كونتاكتور دولين لي لاصق فيه الرولي تيرميك لي كيكون في سيركويت بويسونس. غادي نديروه هنايا، غادي نزيدو نديرو واحد بلوك اوكسيليير جوج يركب واحد في كائن جوج في واحد كائن 3. كائن واحد جوج. دابا نابويو مثلا نخدمو واحد لوسونس ديال الموتور، نابويو على هاد البوطون بوسوا اس نابويو على اس غادي لابوبين كائن جوج غادي تخدم، الكونتاكتور ديالو غادي يخدم، يعني باقينا غير الموتور كائن حتى هو عاوتاني غادي يخدم، حيت اون فوا كونتاكتور هذا ولا هذا يوصلو الضو، واحد كونتاكت من هادو غادي تسد. مثلا نفترضو هادي ديال كائن 3، هادي كائن جوج. هاد كونتاكتور كائن جوج غادي يوصلو لاليمونطاسيون، غادي لي كونتاكت ديالو يتسدو، هادي غادي تسد، يعني ها هو الضو جاي من هنايا من هنا، ها هو يفوت من هنا كائن جوج، ها هو واصل الضو، يعني لي بوبين برانسيبال ديال الموتور واصلهم الضو غادي يخدم. ومنين اريتيو من هنايا صافي، يعني ما غاديش يخدم، ما غاديش يوصل الضو لبوبين كائن جوج، يعني تخدم كونتاكت تولي محلولة، تبقى هكا محلولة. و كائن بلا ما نديرولو المانتيان، مكنديرولوش المانتيان. و عاوتاني مثلا نخدمو لوسونس اخر، نابويو على بوطون بوسوار اس جوج غادي كائن 3 غادي تسد، عاود الضو جاي من هنايا، عاود من هنايا، هاهي يعني غادي تخدم، ومني غادي تخدم غادي تسد هاد الكونتاكت هادي. دابا مني ما كيخدمش كتكون اوفير، ومني كيوصل الضو يعني لي واصل لاليمونطاسيون غادي يخدم، هاد لي كونتاكت كتسد، ومني كتسد ها هو الضو جاي من هنايا كائن واصل الضو، يعني لي بوبين برانسيبال واصل لهم الضو، يعني غادي يخدم. وبالنسبة لهاد الفيروياج هذا كما قلنا غادي يخدم كائن 3، هاد كونتاكت كائن 3 غادي يتحل باش ما يبقاش الضو جاي من هنايا، يعني ما غاديش يخدم كائن 2، ما غاديش يخدم، حيت الضو غادي يوقف غير في هاد لي بورن ديال هاد كونتاكت اوكسيليا ديال بلوك اوكسيليا، غادي يوقف غير هنايا، مغاديش يفوت الضو لبوبين كائن جوج. عاوتاني نفس الشي هنايا، مني كيخدم كائن جوج هاد كونتاكت هادي كتحل، كتولي اوفيا. هادي هي الشيمات كومون ديال موتور مونوفازي. سوا كنديرو هذا فيروياج الكتريك ولا نديرو فيروياج ميكانيك. وهنا عاوتاني حاجة أخرى، بلا
ماشي بالضرورة نديرو فاز نوتر على حساب لا طونسيون ديال لي بوبين ديال لي كونتاكتور، ماشي بالضرورة يكونو فاز نوتر، ربما يكونو خدامين بالديسي ولا على حساب الاليمونطاسيون ديالهم. صافي في بلوك اوكسيليير فيه لي كونتاكت غادي نديرو بيهم مثلا السينياليزاسيون ولا هادوك باينين. هادشي وقيلا اللي كاين الشيما اللي كاين في موتور مونوفازي دو سونس دو روتاسيون